وإشادي هو وحده قدوتي بين العباد في حب طه الهادي مدحي وإشادي هو وحده قدوتي بين العباد هو النعمة العظمى جاء للعالم رحمة هو النعمة العظمى جاء للعالم رحمة قد حوى نور الأسمى للحاضر والبادي في حب طه الهادي مدحي وإنشادي هو وحده قدوتي بين العباد الله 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 يا مولانا لا بد من فناء ملك يبقى لله الله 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 يا مولانا لا بد من فناء ملك يبقى لله يا سيدنا صمامي إني تهبت نفسي
حبيبي في عذاري والشيب أبعد في نسح عالي تهبي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن أمارتي بسوء ما تعذت من جهلها بنري للشيب والهرم ولا أعدت من الفعل الجميل ضيف ألم برأس غير محتشم لو كنت أعلم أني ما أباطره كتمت سيرا بدا لي منه بالكتم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من لي برد جماح من غبايتها كما يرد جماح الخيل باللجم فلا ترم كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النهم والنفس كالطفل تهمله شب على حب الرضاعي وإن تفطمه ينفطم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاصرفها وحذر أن توليه إن الهوى ما تاوى لا يصمي أو يصيمي ورائيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسيمي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث ثم في الدسم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجد سائي سميم جوع ومن شبع فرب مهما سقيم شر من التهم واستفرغ عند حميم عين قد امتلأت من المهارم وزمهم يد الندم وخالف النفس والشيطان وعسهما وإنهما مهلا كالنسه فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا لقد نسبت به نسلا لذي عقومي آمنتك الخير
خير لا كما تبرت به وما استكمت فما قولي لك استقيمي ولا تذوت قبل الموت نافلة ولم أسل سوى فضل ولا أسمي مولاي صل وسلم.